محمد وآل محمد. كاريبية اخوان، ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. الله، مش وقت ما عايشين هاي المتعة مال سحب الخيط ويزيط، ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله، استمتع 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 استمتع، ما شاء الله. يمكن ما مشلب عدل، خل اعطيها خيط شوية، ما مشلبة زين والله، اعتقد تروح. هذا السنارة ما احبها انا، هاي تفلت. لا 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 لا، والله انا قلت هاي السنارة ما احبها تفلت يا اخي، ما احبها تفلت، استغفر الله استغفر الله، لا حول ولا قوة الا بالله. انا هاي ما اخليها، هاي السنارة ما اخليها، شيطانية هاي، خيرها بغيرها ان شاء الله. يلا استمتعنا بجرة الخيط، تحياتي للجميع. ما شاء الله خوش حمرية، انا حسبالي السحب مالتها مال رقة، فتأخرت ما سحبتها، قلت خل اشوفها شنو. ما شاء الله طلعت حمرية زينة. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد.